فهمتونا قناة ولاد الشعب. اليوم جيت من هذا المنبر بغيت غير نوضح شي حوايج اللي بانوا لي انايا على حساب الموقع ديالي الفكري انه خطا من واحد الناحيه. انه نهار لو 15 اوت 2020 واحد السيد من المقربين ديالي كان ديبيستي بوزيتيفمون كونتر كوفيد 19. من بعد منها وصلوا واحد المكالمه هاتفيه من رقم مجهول مع 10 الليل 11 الليل انه السيد ديبيستي بوزيتيفمون. فيكتيفمون مشينا لو لاندي ماتان، مشيت تقدمت شخصيا للابوراتوار اللي دار فيه التحاليل ولقاو وخديت الريزولتا. مالوغوزمون اون فوا انه لقاو انه فيه كورونا كوفيد 19، لقاو بوزيتيفمون انفيكتي. ماشي هذا هو المشكل لحقاش المشكل ماشي في لا مالادي هي الميم، باسكو لا مالادي كسبت على السيد، كسبت على العالم باسره، والعالم كامل كيدير محاولات جاهده باش يحارب هذه المالادي. المشكل انا اللي كنشوفه هو في كيفيه التعاطي مع هذه الحاله، مع العلم ان هذه الحاله هذه كاينه هي كتسكن في حي شعبي، وحنا كنعرفوا ان البيوت في الاحياء الشعبيه ما فيهمش فرد واحد ولا جوج افراد، يعني عايشين العائله كامله ما بين الاخوان الخوت بولادهم. هذه انه جو مو سي ديبلاسي انا شخصيا، اتصلت بعدا قبل ما عرفت لي ريزولتا بوزيتيف، اتصلت باللجنه الثقه في الارقام ديالهم اللي عاملينهم على موقع البوابه ديال وزاره الصحه. اتصلت بالرقم 141 من بعد عده محاولات فاشله، حتى شي واحد ما جاوبني في اخر المطاف. اتصلت برقم 080 147 من بعد بعد عدد من المحاولات الحمد لله جاوبني واحد السيد. يعني كنت منين جاوبني فرحت، قلت انا اونفان اون فا تروفي كيلكان ان انترلوكوتور باش نقدروا نديكلاريو لو كا ونديكلاريو لو نومبر ديال لي بيرسون انفيكتي و سيبوزيمون باسكو انسان الا كان مريض واحد في الدار ومعاه عايشين معاه 10 15 واحد في الدار، يعني ما يمكنش يكون بوحدو على حساب لقاش ما كناخذوش التدابير الصحيه ديالنا كامله الوقائيه في ديورنا. في الزنقاوي كناخذوا التدابير ديالنا، كنديروا المعقمات، كنديروا لي ماسك، كنديروا داكشي، مي في ديورنا نو ما كنظنش شي واحد كيديرها. ثاني حاجه هي انه منين تجاوبني السؤال الوحيد اللي سولني واش عندكم الاعراض ولا ما عندكمش. قلت له انا ما كنقول، انا الجواب ديالي كان واضح، قلت له ما عندناش الاعراض ولكن راه عندنا كا بوزيتيف في الدار. يعني ان كا بوزيتيف في الدار ايكال سي بوسيبيتي انه بزاف ديال الناس انفيكتي اوسي. قال لي شنو غندير ناخذ المساله هذه غناخذها وغادي نحفظها، باسكو ما عندكمش الاعراض ما عندنا ما نديرو بهذه الجمله بهذا الحرف هذا. قلت له داكور انا غنخلي لك لي كوردوني ديالي، هو ما طلبهمش مني في الاول، هو انه كان متسرع غير باغي فوقاش ينهي المكالمه. مع ذلك قلت له انا غنخلي لك لي كوردوني ديالي اون كاد بيزوان، اون كاد شي حاجه تقدروا تتصلوا بيا انا شخصيا. ديك الساعه الا احتاجتوا شي مساعده ولا شي دعم نقدموا لكم، بغيتوا ليست بغيتوا aucune réponse sous un délai de 24 heures. je me suis déplacé انايا باش نلقاو حل هذا، خليت شي اداره مغربيه. في اخر المطاف مشيت عند السلطات المحليه، عند القائد ديال المقاطعه اللي تابع لها الواقعه. ايفيكتيفمون خدا من عندي المعلومات اللي قلت له، اتصل بالمقدم جا خدا من عندي لا ليست. لو بروبليم هذا لا بريزون شارج ديال لا بيرسون ديبيستي بوزيتيفمون il a pris plus que 9 heures باش تجي لومبيلونس تاخذو في اخر المطاف. ماشي مشكل الحمد لله، بعدا اون لا بري اون شارج لا بيرسون مالاد، داوها للسبيطار اللي اون تران دو بروندر لي ميديكامون كتحاول تعالج. مي المشكل هو انه هاد الناس هادو اللي كانوا مخالطين ديال هاد السيد هذا ما محلهم من الاعراب، خصهم يمشيو ان لابوراتوار بريفي اللي وفي محمديه كاين ان سير لابوراتوار بريفي يخلصوا باش يكتشفوا واش انهم مالاد. ما يمكنش، مع العلم انه كاين توصيات انه من في جميع انحاء العالم وفي جميع انحاء الدول العالميه اللي كتحترم المواطنين ديالها من واحد النسبه، انه ملي كان ديتيكتيو ان كا بوزيتيف كناخذوا الناس المخالطين ديالو اقل الايمان كنديروا لهم ان تيست.
هادشي راه دوبي ميركريدي اوني سامدي ماتنا. نورمالمون الاعراض ديال كوفيد 19 ou bien الفتره ديال الحضانه ديال كوفيد 19 سا برون اونتر 2 et 14 جور. يعني دابا حاليا الا مشينا خدينا حنا ناخذوا من سامدي دارني اليومنا هذا يعني 8 جور 8 جور ou 9 جور. دونك هاد اللي 9 جور دونك نورمالمون الا مشينا درنا ان تيست لين اوتر بيرسون سي فور بروبابل نقدر نلقاوها ديبيستي بوزيتيفمون. والمشكل انه الناس عايشين في احياء شعبيه، انسان تتكون بؤره جديده عاد تحرك سلطات، عاد تولي سد علاش فين كنتي فين فعلتي فين تركتي علاش هادي. كاينين الناس عندهم ولادهم صغار، كاينين الناس اللي عايشين معاهم ناس كبار في السن. لي جون اون سوا ديزون كو لي جون يقدروا يحاربوا لا مالادي، مي هاد لي فيو هاد لي بتي غارسون وهاد لي بتي بيبي ما كيهموش لهاد الدرجه. يكفي انه خصنا الا لقينا واحد ما دايرش بافيت نعطيوه 300 درهم، يكفي اننا نسدوا البحر مع 3 العشيه ولا نسدوا الاخر. مي لي جون اللي ان كا بوزيتيف 100% وعندي الريزولتا ديال التيست، عندي الوقيته، عندي الدقائق والسوايع اللي اتصلت بهم انا شخصيا، مع العلم انه كان بامكاني كنت انا ندير عين ميكا وما نتسوقش ونخرج من باب واسع، ولكن بسبب الغيره ديالنا ماشي على بسبب الغيره ديالنا على الناس اللي يقدروا يكونوا عرضه، قدرنا اتصلنا بجميع اللي كاين اوكي بريزون شارج. انا مخالط ديريكت لهاد لا بيرسون هادي، مخالط مباشر. يعني انه لو جور ديال الاخر انا السيد لي لو بيغ لو مالور سكو انه لو جور ديال باش نمشي نجيبوا الريزولتا قال لك نو ما نعطيوكمش الريزولتا نتوما، خصنا السيد يجي. اسكو سي لوجيك اون بيرسون ديبيستي بوزيتيفمون تقول له لا ما نعطيكش الريزولتا الا ما جاش هو؟ وعلاش انه ان سول لابوراتوار في محمديه اللي كيدير التحليله؟ ابار سا علاش ما كاينش علاش ما كايناش اون بريزون شارج بهاد الناس هادو اللي عرضه؟ ماشي كلشي عنده الاستطاعه ديالو انه يمشي يخلص 800 درهم في اللابوراتوار ولا 500 درهم ولا 400 درهم ولا غير 100 درهم. ماشي كلشي عنده لي امكانيات باش يمشي يدير التيست على حسابه. كنتمناو انه هاد الناس يشوفوا هاد الفيديو هادو وينقدوا، يحاولوا ينقدوا الا كانت شي حاجه ما تنقد. سينو راه انا على حساب التفكير ديالي وعلى حساب المعلومات العلميه ديالي انا جو بونس كو سي ديجا ترو طار. الا كانت شي حاجه انتشرت راه انتشرت. وشكرا. الناس كيفاش دابا دايرين الناس اللي عايشين حياتهم عادي ما كاين حتى شي حاجه. واش كيحس بشي اعراض ولا ما كاينش اعراض باسكو ديجا في اخر اخر المعلومات اللي اعلنتها وزاره الصحه انه اكثر من واحد النسبه عاليه ديال الناس اللي لقاو فيهم كوفيد 19 انهم كانوا بدون اعراض. وانا كنقول انه كاينين الناس من هذوك الناس اللي كانوا مخالطين مباشره مشاو للحمام عادي. الطلب ديالك من هنا؟ الطلب ديالي هو انه يحاولوا هاد الناس ديال السلطات اللي هنا يحاولوا يديروا واحد شي حاجه اللي سميتها يشوفوا الا كانوا يقدروا ينقذوا ما ينقذوا. باش ما بغيناش نشوفوا مدينتنا بحال المدن الاخرى اللي تسدت بسرعه. علاش؟ بسبب انا هادشي اللي كنعتبره استهتار وتهور ماشي من عند المواطنين، لا كنعتبره من عند المسؤولين. وهادشي اللي بقاش ما يمكنش انه الرساله اللي كنقول للمسؤولين انهم بركه من انه كل مره نعيبوا غير على المواطن، نعيبوا غير على الشعب، نعيبوا غير على الناس اللي ما داروش ما التزموش ما احترموش. لا راه الناس راه ديجا احترموا والتزموا بزاف ديال الحوايج. الناس راهم الى لاحظنا انه نهار كانت الحجر الصحي توتال في البلاد كامله، ملي كان لو كونفينمون توتال كانت نسبه الاصابه ما كتجاوز 60 70 واحد في النهار. كانت كتوصل النهار المزيان كانت كتوصل ل 100 حاله. ما يمكنش انه حنايا كدوله ياك انه عندنا نسبه الاميه تتجاوز بنسبه خياليه، نسبه الجهل عاليه ياك. ماشي كنهين الشعب ولا كنقص من الشعب، لا بالعكس. ماشي الخطا ديال الشعب بوحدو، كاين خطا ديال ناس اخرين. ما يمكنش اننا غنطلبوا منهم المستحيل، ما يمكنش نطلب من الشعب المستحيل. هذا هو المستحيل، انه ما يمكنش ناخذ قرارات متهوره وكنعتبرها انا متهوره من واحد الناحيه، لانه نقول نسد البحر مع 3 العشيه. شكون هنا كاين مع 3؟
شكون كاين غير مع السد العشيه، شكون كاين غير مع الصباح، وشكون انا نفرض ماشي مشكل انه نقدر بحال دابا هذه المساله هذه اللي طاريه دابا اللي كنهضر عليها انا اللي جيت نهضر عليها اليوم، انه ديال ان كاب ديبيستي بوزيتيفمون في حي شعبي يقدر يخلق بؤره، يقدر يخلق بؤره. لقاش من نهار حنا نديرو غير من نهار لي ديتيكتا، من نهار اللي عرفوا فيه لو كا، حنا اون اوبليون افون ما يتعرف لو كا، غير نهضروا غير من النهار اللي تعرف فيه لو كا. ما يمكنش شي واحد، كنتحدى انه يقدر يكون شي واحد اللي غادي يعرف شكون هما كاع الناس بلا ليست اكزاكت ديال هاد الناس اللي كان معاهم مخالط، باسكو انا شخصيا خالط ناس اخرين. كنحاول نحافظ على لا ديستونسياسيون ديالي، الماسك ديالي ما كيحيدش من عندي، وسائل التعقيم ديالي كاينه. مي واش كاع الناس بحال هكا؟ كورونا سي مالادي بحال سي مالادي اللي كوني في العالم دابا، ما نقدرش نقول ما كاينش شي واحد يقول ما كايناش، باسكو غادي نكونوا كنتناقضوا مع نفسنا. ولكن كورونا سي مالادي اللي خص ماشي غير المواطن اللي ياخذ الاحتياطات ديالو، خص حتى الدوله تاخذ الاحتياطات ديالها من جميع النواحي. انه كاين واحد الفئه ديال الشعب اللي مستهتره اللي الاخر وي، ولكن اون باراليل كنشوف كاين نواقص بزاف في طريقه التعامل مع الجائحه. هنا كورونا كاينه معنا، سي با لا فان دي موند، باسكو افون كورونا كانوا دي مالادي اخرين اللي تعيشنا معاهم. كاينين ليباتيت سي اوسي كي ترونسميسيبل فيا لا ساليف، ترونسميسيبل فيا هكا، كاين السل ترونسميسيبل فيا الحوايج ساهلين. يعني احنا معايشين معاهم دي زاني احنا معايشين معاهم. يعني في كورونا ما غاديش تجي تخلعنا وغادي تحبسنا اننا نعيشوا حياتنا، لا نعيشوا حياتنا، ولكن كما كنا كنتعاملوا مع السل، كما كنا كنتعاملوا مع ليباتيت سي، كما كنا كنتعاملوا مع دوطر مالادي ترونسميسيبل، نقدروا نعيشوا معاها. كورونا كاينه وي، احنا معايشين معها، العالم كامل معايش معها، ما غاديش نوقفوا حياتنا لحقاش كورونا كاينه. يعني نحترموا الاجراءات اللي عندنا، نحترموا التعليمات ديال الاخر، ولكن عاوتاني نطالبوا من وزاره الصحه انه اوليو باش تفرض على الناس انهم يمشيو يديروا التيست في لابوراتوار هما مخالطين، لابوراتوار بريفي كوميم اللي مخالطين ناخذوا لهم لابوراتوار ايتاتيك، مستشفى اقليمي كمستشفى مولاي عبد الله ما يكونش فيه لابوراتوار، ما يمكنش. tout en sachant que dernièrement خرجت واحد ما عرفناهاش واش دي ريمور ولا شي حاجه اللي رسميه، قال لك بانهم غي فون كومونسي افير لي تيست في مراكز الصحيه القرب. الا كانت بحال هكا علاش حنا غنسينو نخليو واحد المخالطين اللي يقدروا يعرضوا السلامه ديال عدد كبير المواطنين للخطر؟ لا. الرساله ديالي الاخيره هي انه ما نقدرش نصيفط له رساله. انا الرساله ديالي الاخيره هي انه نتمنى من كل شخص عنده واحد الروح المسؤوليه، يتحمل المسؤوليه ديالو في كامل في كل شيء، ماشي في اي حاجه. انه الا كان مواطن غلط يعترف بالغلط ديالو، يتحمل مسؤوليه الغلط ديالو، والا كان مسؤول غلط يتحمل مسؤوليه الخطا ديالو ويعترف ويقرر بالاخطاء ديالو. لقاش حنا كنشوف كما كنقول وكنتمنى من هاد الناس، من هاد الرجال ديال السلطه ديال المحليه ديال المحمديه، انهم يتحركوا في اسرع الاوقات، يحاولوا يديروا لي تيست لعباد الله باش يشوفوا لو نومبر ريال ديال لي كا بوزيتيف، باش نحاولوا نحدوا ونتفاداو كارثه اللي ما بغيناهاش لمدينتنا. فهمتونا قناه ولاد الشعب، ما تنساوش ديروا جيم الفيديو وتابوناو في قناه فهمتونا، وتابعونا على مواقع التواصل الاجتماعي. فهمتونا قناه ولاد الشعب.